مشاهدينا الكرام، مساء الخير عليكم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم في عدد جديد من حصة وحدك في البلاد. في عدد سابق كنا استقبلنا لطفي دوبل كانون، فوديل دوب، اللي كانوا فشلوا في المهمة تاعهم وما قدروش يوصلوا في الوقت المحدد للقرية اللي تفاهمنا عليها، لذلك كنا وعدناكم أن رايحين نعاقبوهم عقاب شديد، وبالتالي راح نشوفوهم اليوم واش رايحين يديروا. مساء الخير عليكم، اهلا، ça va؟ وصلتوا بخير؟ الحمد لله الحمد لله. واش صرا لكم اسيدي؟ نسمع فيكم اليوم، على بالك جبتكم هنا؟ جبتكم القرية جاهانك باش ما تزيدوش تنساو اسمها. العقاب راح يكون هنا. في الاسم. من حبيت نعرف من جبتوا هانغا؟ الطرقان هذوك. هانغا وبانغا من جبتهم؟ نعم. جانجا جانجا. بانغا وجانجا، وتلفت لنا، هربنا نجري ونحوسوا. اليوم ما عندك لا جانجا لا بانغا لا جاهانك، رانا في جاهانك باش ديروا تحديات واحد اخرين، وماذا بكم تربحوا اليوم. ان شاء الله. مانيش حابة نجوز رمضان هنا. ان شاء الله. يرحم باباكم. اليوم ماشي كيما البارح، اليوم ما كانش جانجا. ماشي كيما هذاك النهار. لا لا. خلاص d'accord. donc عندكم اللعبة الاولى، راك تشوف فيها فضيل، فضيل ولطفي. اللعبة الاولى هذه اللي اسمها Lake Crossing. اللعبة ال deuxième هي هذه اسمها Flying Fox. Flying Fox. ايوا، تطلع للفوق بعد تلحق حتى للشجره الاخرى. دوكا خيروا بيناتكم تفهموا شكون اللي يدير Lake Crossing وشكون اللي يدير Flying Fox. شكون يدير تاع الماء، شكون يدير تاع السماء. اي والله، شكون اللي في الماء وشكون اللي في السماء. واش دير؟ هذه physique. ها؟ هذه physique، لازم condition. وانت الله يبارك كبسولة. وعلاش تما انت تبع فيا لهذيك؟ اه يا خويا. انت جاب لي ربي عندك l'expérience في هذا ال jeu. شوف. انا ندي هادي. دي لا السماء. لا، دي هذه والله ندبر عليك. ندبر عليك. بين لنا باللي مازالك على هاك دبرت ديدانك. عليا. فضيل، انت راك صح la morphologie، البنية المورفولوجيه الله تاعك يبارك. تبدلت شوية parce que حبستها في quand même عام. بصح اليوم لازم تبين لنا باللي مازالك على ديدانك. ما مازالك لازم sportif. انايا نرفع أي لك والله. الراية اليوم انا. باب الواد اليوم. الشهداء. يا خير اللي انت واش ندي؟ توكل على الله، طلع الاعلام. donc نلبس لك. وعظم الله اجركم. نلبس لك ال casque هذا، تفضل. إيه، فيها يمين casque يشبه وكلش. هكذا. الله اكبر، يمين يشبه. براد بيت في الفيلم تاع. براد بيت. voilà. اوه. يا لطفي يا خويا. c'est bon. مزية اليوم وحدي الله، parce que معاك الله. ما ربحتش، انت تبغى وحدك وانا وحدي، ونشوفوا شكون يربح اليوم. دوكا نروحو نسيبورتيوه. سيبورتيو. parce que هيا لازم روح. يربح تعاوني. اليوم. ان شاء الله. توصي والو. ما نوصي والو. سي والو، on sait jamais. انا على بالي بلي راح انا تخوفي. انا على بالي بلي راح نربح. ان ان شاء الله. لطفي يزيد يفرحني. ان شاء الله، هيا روح. لطفي. هيا ربي معك. كبسولة، سمي بسم الله، روح. واش راح دير السح؟ لازم نطلع. رجليك. كيما ايوا قبل. وطلعهم الفوق. نعاونك. لا لا. هاي. قبل ما كبسولة. تحبط للماء حط رجليك فوق. الله اكبر. أوه. الله يعطيك والله الصحة. هكذاك. les abdominaux، روح. والله غير جاب. الله يعطيك الصحة. هو واعرة يا لطفي. زيد زيد زيد، باب الواد تسنى. يا زيد. لطفي واعرة. سلمى طلع تتفرج الإعلام. فيك، سلمى تتفرج هاي. الاعلام. يا لطفي. متواقف متواقف. لا، روح. فيها. متواقف فضيل. هاولي كروب. كبسولة، متواقف. يا لطفي. ما تهدرش، زيد avancer، avancer. يروح عند رجلك، روح روح روح، ال virage كله معاك. زيد. روح روح فوق. راح نجوزوا العيد هنا. الله يعطيه الصحة، هي هي. هذه بديت في الوالف شوية. زيد هيا. زيد. ça va، زيد زيد. نفس. هيا على بالك. هيا. la moitié فضيل. روح، concentrer روحك. زيد شوية زيد. شوف ليكم. نحي نحي ال gant، نحي. اسمع. عندك. علاه فضيل خويا، وعلاه والله. لا لا خويا، قلنا تاكلين عليك اليوم وتزاير تتفرج فيك. مالو اللي بان لك ساهل، mais شنو انا كي دخلت كي زيرت bien يدي مع الحبل، le poids تاعي غلبني، كيما يقول لك le poids هو اللي تقلني. انت باك تخدم un jeu يديك مع رجليك. اسمع. عندك. استنى. و الله غالب، physiquement مانيش prêt، لازم les abdos يكونوا bien، لازم الواحد يكون en place. donc le jeu هذا il était difficile pour moi، mais بربي ان شاء الله prochain jeu نكون في الموعد. اه يا اخي بسول اخويا، هادشي هذا. والله غير démarrit bien، très bien، ça va. ça va شوية. او لطفي عم بالو سهلة، قال condition physique. بصح والله غير راك bien، لحقت déjà la moitié، راك très bien. انا ما شكيتش كامل 2 متر، شكيت ما نديرهمش. لو كان جيت préparé bien physiquement. نعاودوها عام الجاي، دير bonne préparation نولو. ان شاء الله. هيا فيها. بصح دوك الامانة معلقه كلها على خويا لطفي. اي والله او يضحك عليك من الصباح. دوك انا حابة نضحك. انا على بالي به بلي يجيب لي حقي. خويا لطفي، نقول لك حاجه، انا نتكل عليك حبيبي. ان شاء الله خويا. دوك ولاك حاب نفوتوا رمضان هنا ما نشوف سلمى، راك تعرف. Bon، هو راح واقيلا راح يجوز معنا رمضان parce que فشل في التحدي تاع دوكا. ان شاء الله ما نفشلش. عباك واش معناتها؟ راح تزيد تقعد معنا باش نعطوك تحدي اخر، وان شاء الله يا ربي تربح وما تفشلش في التحدي. انا والفت الشربه تاع المدام، لازم نرجع للمراة. انا حبيت نجوز العيد مع وليدي. نتكل عليك، سلكني نرجع للدار. ان شاء الله. هكذا. شوف طيران. والله يا لطفي غير tu es un grand. هذا كيبين لنا بلي il est un grand. لطفي. واش حديروا لي؟ او عنابي. تفضل معايا. او عنابي، ها ال courage. دوك نشوفوا العنابي واش يدير. نروحوا، انت راح دير، عباك واش راح دير؟ flying fox. Flying fox. نشوفوك في السما كيفاش. هاي تفضل، دوك نروحوا نلبسوا لك casque. كذا على ربي، اني معاك. يعطيك الصحة. اخويا لطفي، صحيح، هذه الاولى، مازال deuxième. لطفي، دوكا انت راك مع ايمي، يوري لك كيفاش تروح تلحق ت traverser la forêt. معليش تنفس نتنفس، معليش. تنفس معليش، récupérer شوية. OK. مات. نتلاقاو دوك لهيك لطفي في l'arrivée. شو ربي يستر، روح. Boleh ah, tarik nafas. ها. Alright, okay. تاكد يا خويا، ساعد روحك بالعقل. Kena berdiri atas ni. ها نقعد. روح خويا. Berdiri. روح، ربي Naik atas. Atas واش؟ Naik atas. Kaki naik. نوقف. ربي يستر اخويا. Alright. فيك فيش هذا كل طالع، وين نحكم هنا؟ نوقف. Okay. ربي يستر. Okay. ما يكفيش الشاشة، لازم نطلع في الكرسي. I hold you. Okay. Not go. I stop. Saya berhentikan awak. Okay. You. Ya. Okay, duduk. Duduk. Bismillah. Okay. Kaki angkat. Okay. Alright. بسم الله. Okay. روح. Tangan turun bawah. Your hand more lower. يا ولدي اني في السماء، روح. Your your hand، your hand. Okay. Alright. راك. Kaki. Kaki هكا، هيا روح العمل على ربي. One. روح يا ولدي، بسم الله يا ربي العمل عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر. مليحة لطفي، مليحه. والله غير درتها يا سيدي. الحمد لله كي درت قلت c'est bon راح طريق كله قسنطينه حل. والله راح. خلاص نحيتك رجلك. C'est bon. والله غير يعطيك الصحه. والله نقول رحت لقسنطينه عن ذلك. ما دخلش. فيا فودي خويا، يرحم والديك، يرحم والديك يا ولدي. يعطيك الصحة اخويا. الو. نقعد. واش بك؟ اسمع، انت قلت صاي راح روح نايم، روح كاع. انا ما فهمتش، تما هو يقول لي يقعد، بعديك اوقف، وبعديك والوحدة صغيره، تما تشوف déjà روحك رايح، مشني رايح. الزوز هذوك كانت وحده بقلبها لي وحده عسى ربي يستر. شحال نقول لكم يا اخي، شاهدته ودعاوي الخير تاع العزوز نسلم عليها. الحمد لله راني بحي ورانا راجعين للجزائر. السلام عليكم. تروحي رايح هكا القسنطينه. والله. اقسم بالله ثاني رايح. صح مليحه، une très bonne sensation. شنو والله شوية ما شوية ما. تعاودها لطفي، تعاودها، capable. نعاودها. دوكا تعاودها. نربطوك الفوق ونطيشوك. لا لا، تخلع تخلع تخلع. يا خويا. والله تخلع. هي اللي تخلع، شفتك من قبيل زين كي طلعت للفوق. لا مش هكا. الفوق كي شفت trajet اللي راح ديرو. مش فاهم واش راح دير. تسمى هو يقول يوقف وقعد ورجليك في السماء وشغل تسيب روحك، هذيك هي اللي ال langage تاعو. حق شوف، درت parachute déjà. هاك حاكم في حاجه، بصح على هنا تسمى surtout كي درت حسبت روحي. Ça va l'adrénaline؟ والله لا باس. الحمد لله. عدلوها في المونتاج، ما تفضحوناش يا جماعه، قاعدين نحي. يعطيك الصحة لطفي. يعطيكم الصحه، نجحت يا اخي. Donc انت نجحت في الاختبار. الحمد لله. لا لا، نجحتني معك على بالك. والله نجحت انا كاع. Non non، راهو فرحان، قال لك ينجحني معاه، mais ما كان كل واحد يا خويا، chacun pour soi Dieu pour tous. هو راح يقعد معنا، انت نجحت وهو. لازم له امتحان واحد اخر باش ينجح ويروح للدار. بيكون معاك اخويا، واش حنقول لك، طاحوا عليك درك. تسمى دوك راني وحدي في البلاد. وحدك. هو راح يقعد هنا معنا، ماهوش وحده، راهو معنا، بصح في الامتحان راح يكون وحده. وانتم نقول لكم عندنا موعد في حلقة واحدة اخرى من وحدك في البلاد. سلام. والله غير fort، رائعة رائعة رائعة، وحدك في البلاد خويا. Chaque fois تريكوبيري وحده وتطلع. ها؟ خايف؟ Non non، ما حاب نفهم مبدا. بعدك. Retour. Retour.